كويسة هلا، الاسعار كويسة رخيصة، والحمد لله، يعني ما في لا ارهاب ولا شيء، الحمد لله مرتاح العالم انه ما في قصف طيران، ما في شيء. طلع عندي سحور ولا غير سحور؟